براء الزبيدي راح اصير ضدك بشغله واحده، اتمنى تركزون بالمقطع، شاهدوا مقطعها. هاي رسالة لكل الشباب، انه انت مو كان ما تكون قاعد، انا ما دا احكي بس عن الشباب، يعني الولد، بنات وشباب، مو كان ما يكونون قاعدين ويقولون الحياة متعبة والحياة ما بيها شيء وما عندنا مستقبل وما عندنا اشياء. قوم جرب، مو غلط. براء الزبيدي راح اصير ضدك بكم شغله واتمنى الكل تركز بيها. اول شغله كليات الاعلام ومعاهد الاعلام، من قام يعترف بيها؟ اليوم عندك على الانستغرام مليون متابع، ترهم ممثل عنده 500 متابع، 500 ألف اللي يقصد متابع، ترهم مقدم برنامج. زين، واللي خريج كلية إعلام شنو سالفته؟ فحاليا حتى ذا تتعب بالعراق، حتى ذا تتعب ما دا تحصل نتيجة. اليوم هو تعبان، دارس، مخلص كلية إعلام، يا قناة اللي دا الدورة قناة.